صافي يروح يولي غير عندي. يا وين عنده يروح، يا وراك المسمار في اللوح، يا وين عنده يروح راك المسمار في اللوح. عندي طالب فور خلوه يروح لهدي، دوري دوري دور هو يرجع غير لعندي. عندي طالب فور خلوه يروح لهدي، دوري دوري دور هو يرجع غير لعندي. يا وراني ام الذبيح ويجي دمع في عينيه، يا وراني ام الذبيح ويجي دمع في عيني. عندي طالب فور خلوه يروح لهدي، دوري دوري دور ويرجع غير لعندي. عندي طالب فور خلوه يروح لهدي، دوري دوري دور ويرجع غير لعندي. وين عنده يروح يولي غير عندي. انا حياتي راحت بارديه، راني خلص مع ابوي، اما مسكينه ما قرات، ابوي غبينه غبينه تاع الصح. الدنيا اللي قرات اللي عندي صحابي هذوك انا ما فهمت والو معاهم، كاع ابوياتهم دايرين معاهم مين مليحة. ود بالقاسم راه في الجامعة، بنت زليخة راهي في ال lycée، وانا راهي عند ابوي نقرا شهر ونحبس شهر. ما فهمتش علاه انا ابوي غابني كيما انا، هاو شادرت وانا شادرت. اما مغبونه مع ابوي ما فهمت انا عليها، ما فهمت عليها، غابنا غبينه تاع الصح. السكنة ما عندناش، نخلصوا خلاص تاع الصح. وزيد زيد هذاك ابوي كاع ماهوش داير فينا، ماهوش داير فينا تاع الصح. مانيش عارف الدرهم كاين عندهم، يعرف يبس يبس، وحنا مخلينا هكا. الله والله ما انا عارفين كاع، والله ما عرفت. يا وحدة قم دق الروس مدق 50 بوسك زيت هد الذيب على الرعيان جاب الكرشة والمصران. يا والحين جي والبين جي طيبت العسلية بالزيت والقروي. يا وحب القيرع ويفرقع هذا يحب هذا يرفع هلين بلين حمامان صوفرون غارفرون كرماه واحد حيد وثلث بيد وداره ودره وانما قرقش 10. يا حوجنا عيت انا والله عيت، يا حوجنا حوجنا هاد الارض عياتني انايا، هذه الارض عياتني وخلاوها لجدودي راني مغبون معاها. يا حوجنا حوجنا وكي ندير يا ولا ذرية مسقمه، لا ذرية لا مهم مسقمه. يا حوجنا حوجنا ليا ربي غابني هكا علاه، علاه راني مغبون في الدنيا هكا علاه. يا الذرية ما تفكرني، ما تجي تعاوني، المصيبة تاع عمو ما تجيب لي قهوة، ما تجيبش ما بارد. انا كرهت، انا لازم ندير حل، انا ندير حل ندير حل، والو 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 والو، انا ندير حل ندير حل. هاكاش انا هذه البلاد ما نقعدش فيها، انا كرهت وشي، لا اله الا الله، شايل له بك اسيد دقق، شايل له بك، انا ما قديتش اودي، ها ما قديتش، احاول، اصبح من الصباح الخدمة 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 الخدمة، الذرية مرنكا، يحاول، الذرية مرنكا، مش عارف وين طلق روحو غادي، وامو مجمعة عند الجوارين، لا اله الا الله اوسي، انا والله كرهت اسيد، يحاول. انايا كي ستوت هنايا وقاعدين يحرصوا عليا، ياه احسن ما ندير والو، انا ما ندير والو، لقد فرح طب رقدي النار، مانيش كي ياتي يروحوا يسخنوا على الغاز، وهذيك الغاز دوبين، ياه هاو مقلاو، ماشي سيفو، ماشي سيفو، مقلاو، ياه ليا ودي علاه، ما يشري لي والو، ياه انا راه غابني علاه، شا نقول لك ها قدور، ها قدور شا نقول لك؟ كيما راك مشيبني ان شاء الله ربي ان شاء الله يجيب لك وحده من تشيبك، وراني عارفك باللي راك داير في راسك الحساب. هايا لا نغسل لا نغسل لا ماكله لا والو. هاي طابله وكذا ليا كيما كاش طابله. معليش يا سيدي معليش، ما ذاك الطفل راه مغبون، هذاك الطفل راه مغبون لي، باش نقول له انا الله يعطيه الصحة، غير هو اللي راه مواتيني وغير هو اللي راه متهلي فيا. صباح الخير مع الصباح هذاك لا ينوض لا سكنه كي لياتي ما كاش. هاو سكنه ونرقد بالخلا، ياه ليا ما يحشمش، ياه نرقد في الخلا. صح معليش معليش، نتهلا في حويجاتي. انا كنبدل ان شاء الله غدوه نروح لذاك. ذاك الوالي سيدي الدقاق ان شاء الله ونشوفوها. وين راح؟ وين ذاك مطير؟ ها قدور، قدور اروح، ها قدور اروح يا ودي، ها اروح. ومالك اللي سماوك كيما ابوك نبدلوا لك اسمك. يا انا ما صاير. شا صاير؟ انا كرهت قعدتي. شا كرهت؟ هو كرهت كل شيء. انا ابويا راه مشيدني. انا راه مشيدني ابويا. شوف انا مشيدني. ها قدور، كاينه حاجة نقولها لك، دير راي امك ما تخسرش ان شاء الله، ما تخسرش. عاودي انا دائما نسعفك اما ساعفني ساعفني والله ما تخسر يا ولدي. فوت تاكل شوية نخل، فوت اروح ندير لك شوية شيشة بالبن تاكل وربي ان شاء الله. اروح. يا بسم الله يا رب. ها قدورها، ها قدورها، ها قدورها. هذا المصيبة وين راه هذا كايدار؟ هذا ربي بصاني معاه هنايا. راك تعيط عليه ومالك؟ وين هذاك المصيبة؟ وين كان ياكل في شوية شيشة مع اللبن يا دروك لا غير الماكلة، غادي له غير الماكلة، الماكلة ماشي تسيبه يخدم معايا. لا شوية نقص شوية من القردين تاعك، انا في خلا ربي وما طلقتناش. هودي بابتي نطقطق مرتين نطقطق على جاكم انتم. هودي هان على الشيطان، ها قدور. شوفي هان على الشيطان، خليني نعيانه مع الصباح اللي ما تقلقينش. وليدك من جهة وانت من جهة. راك حامي، راك حامي يا راجل، راك حامي. لا راه فيا المؤمنين. هاودي انا اللي راه فيا المؤمنين، انا اللي سيبتوني وعامسنا غادي تسلك معاكم ان شاء الله. ياه وين سيدي ذاك الذرية؟ وين سيدي ذاك خيدر؟ وين؟ ياه ما تاكلني بجغمه ما باردة، ما تلقيني كاس قهوة ولا كاس حليب باللبن. يا حبيبي لا مقلة راك جايبها لي من 15 سنة راهي تصدات، راني نعاود نغسل ونعاود نغسل ونعاود. هم بعد بنتريها هذيك، بنتريها. بنتريها؟ واه بنتريها. انا نعرف البنتوله. الله يجيب الخير، شنو نجيب لك؟ لا انا كنت كاني بدل لك، انت مش نبدل المقله. راجل شوف ما تعاودليش الهضرة، راني نقول لك ما تعاودليش الهضرة. ما يضربيني واقيلا. انا ما نضربش انا. لا ما يضربيني. انا قرايني ما ضربوكش انا. اي مشت لي عواجيد كي المنجل. ياه ابقى فيك والو غير خير كاع صاحبتي. اي انا مازال ندك وندردك ها راجل. وانا خويا شوف كي يجي خويا راني نتفاهم معاه. يجي خويا راه عند خوك ولا باباك ولا عند خوالك، غير تبع خوك. ما تهضرش معايا هاد الهضرة، راني نقول لك ماشي مين كبرت وواحد كبر لازم له القبر، ما تحشمش انت. يا ودي القبر وما ندمرش فيه انت، القبر وما يرفكش انت يا موتي. صاي يا حو كونيني ما صبحنا فرتف ريا، لا انت يا المصيبة تاع وليدك يا حو. راجل اقدر جا ولا فكرني بيامات بكري، فكرني بيامات بكري وخليني نزيد شوية في شوية الحيمات في حناكي ياه ونزيد شوية. شوف اسيدي والله لا لحقنا لا بصح ماشي تقول لي نديك نجيب عمره ياه. وين نديك وين نديك وين نديك؟ عاودي لي ما سمعتكش. نجيب عمره كيما خديجة البارح يا ودي. الحاجة خديجة هذيك تهضري، حاجة خديجة هذيك عندها ذرية صالحه وليدها اللي تخلي يخدم في الوزير تاع كارطون ما شتيش، وانت وليدك شدته هنايا. كلشي منك انتيا. يا راني راح نجيب لك شوية قهوة هيا ونجيب لك شوية جغمه ما بارد ديري فيها شوية العرق. اقدور على تخمم هذه شي ياسكت. انا راني قلت له نروح نجيب لك شوية قهوة وشوية ماء، راني جاية عندك واليوم راه جاي عندك ياه وصلت له وساعفني يا ولدي. ها ساعفني. عاوديني مسعفك ماني مسعفك. عاودي انا تني بتنقريش هذاك بي تني بتنقريش. وعلاك هارب اسيدي؟ هاكي تجي يسلم على راسو وسايسو سايسو سايسو يا ولدي سايسو. يا ولدي انا راني نلقاه بكل شيء، راني نلقاه بكل شيء. هاي اصبح الخير كي راك داير بي كاع واش داير هذه. حرز الخروفه تاعي هذيك اللي درت لها الحنة عند الكرع اليمنى ياه. واه هاي حرز ياه تهلا فيها. واه هذيك تاع الله يرحمها. ماني حرز وصلت لباباك راني جاي، يعني جاي ليك نجري قلت له نجيب لك القهوة وراني جاي عندك. تهلا ولدي تهلا. صح يجي عندك ما ديرش عليه، ما ديرش عليه. انا ثاني ما نديرش عليه، انا ساعف ساعفو. ها ساعة كيما ساعفو ربي بصيد ساعفو. نوض روح للبحيره قدامه غادي، قال راه في البحيرة يخدم في بلاصتك. نوض روح. راني رايح راني رايح ان شاء الله يا ربي. الله يعطيك الخير ان شاء الله. وساعف ساعف ساعف، رانا نساعف. وهذا الراجل شنو نديروا له؟ الا راه مريض يروح على الطبيب ولا. ولا عند طالب يدير له شي حاجة. الله يهديها، الله يهديه، الله يهديه. هو راهي هذا المصيبة بن عمي، كاس قهوة تروح بالحد الى الجمعة باش تجيبه، نسيبها بالاثنين تجيب لها 4 في الليل. اقدور اقدور. لا اله الا الله وسي. قدور نسقسيك القهوة كيما تاع البارح. كاس القهوة ورا. هرجع هاني نقول لك على التلوه، راني نعاود لك غير في هذيك وقت ما جبتنيش من السمانه اللي فاتت. شهوة. ها انت راك تشربها تقول ما. يا اخلاقي مسيتك واكل الجمعة اللي فاتت شفت لك كيلو ودي. يا حو. ما تهدرش معايا هذه الهضرة. وراك ديرها بالكسرة ولا؟ ما تهدرش معايا هذه الهضرة. با راجل انا من تقول لي الكاس تاع القهوة والكاس تاع القهوة، هو كان راني من السمانه للسمانه راني نعصر لك ذيك التلوه اللي تبقى. هاو بيتهبلني من راسي وراك مشيطني، هاو القمل راح وانت راك باقي لي في راسي انايا، راني نهاتي بك الصباح مع العشية. شوفي انا commandant في الدار، القهوة كي نقول لك تجي عليك تجي، فهمتي ولا لا؟ هذه الولاية اللي تاعك. هذه ركاتني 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 يا الحاج نحل الشيطان. يلا يلعنو يخزيه، حتى الشيطان يخاف منك. نحل الشيطان. يا حو. الشيطان، انا ماني دايرة والو. لا راكي دايرة، ما راكش خافي مني وماكش تسمعي كلامي كاع. اختي خديجة على بالك. لا اله الا الله، يا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله، حوجنا حوجنا، لا اله الا الله. اختي خديجة راهي حوجناها. زيدي واحدة. اقلي قلبي حوجناها. نبغيك من تضحك كيما هكذا. شوفي ربع ساعة ونرجع، نسيب كاس القهوة وخبزه المطلوع هنا فوق الطابله. ان شاء الله. درقي وجهك عليا. ان شاء الله ما تخلعنيش يا حوجي، هاي فيها الخلعة وفيها المؤمنين، فين تزيد تكمل عليا انت؟ يا ذيك كفارتي ماشي المؤمنين. الله يعمرها. لا قدورها. يا وانا راه مشيطني، يا وانا تكمل عليا. هادي انا بي جيتو. يرحم بابك شراك دير هنا، فهمني شراك دير هنا. خبرني هذه البلاصة نمشي فيها، الله يرحم بابك اسيدي. شراك دير هنا؟ هادي تخليتني يا كابتن نرقد مع الزوايل، نرقد مع الدجاج. يا وهذو خير منك، الزوايل خير منك، هذا الدجاج هذا خير منك. كيف ترقد معاه انت هنا؟ الخيطه. خلي ربي بصاني معاك اوزي. معليش معليش. عاير زيد زيد عاير زيد عاير. معليش. راني من الصباح نعيط، راقدو راقدو راقدو، وين قلت الله يكرهك يا باسي. انا ابوي راني خلصت معك. راني خلصت معك انا ابوي. شوف اسيدي. والله راني خلصت معك. كون بغيت وقريت كيما ولد الحاج بالقاسم، راه في الوزين تاع كارطون. او تقول لي قرا شهر وتحبسني شهر. حاجة باينة، اللي تقرا شهر وتسرع شهر. او ولد بالقاسم، ولد بالقاسم. مالو يقرا العام كامل. الله يبارك. يقرا العام كامل باطلع. وانتيا؟ انا نقرا شهر ونحبس شهر شهر. واش ما بغيتيش تقراي، ماشي ما بغيتيش تقراي. هادي انا بغيت نقرا. هلا ماموك. او جيت تدين من اللي كلها. ترفد عليا يدك. هادي ما شربت يدي يا ابويا انا. على يدك. هادي ما شربت يدي ابويا انا نري ولا. شوف الدراري تضرب شوفها. ان شاء الله داير مع ذاك الطفل انا يعني يسمع في الصباح. يا خيتي يا خيتي روح ندبر دجاجه كيما قال لك ذاك ولد خالتي. يا حي عليا. For those who didn't know, my name is Her. كي كنت صغيرة الدجاجة نقضبها ليه ليه وضروك راهي مشيبتني، انا قام قام الدور وقلبته والدجاجة ما نقضبهاش، وين راهي؟ ها راهي. قدور قدور الصغير هيا. ها شاو اما شاو. هاو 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 شاو اما شاو. تفكرت صغري كي كنت نجري. واه روح قضب لي الدجاجة الزرقاء. الزرقاء؟ اللي عينها عورة. ضربك نحاسبك بها امك. ضربك نحاسبك بها امك. غادي ندير نشره لباباك بالك يستعقل. شوف لي الدجاجة الزرقاء. صاي درك نجيبها لك. الدجاجة الزرقاء اللي عينها عمياء على اليسرى. طيب. فهمتني وين؟ Yeah. Her. اروح مع النزهر قدروا اليوم يدير فينا حاجة. شنقوني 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 شنقوني. بدينا انا نخلصهم. شوف شوف معليش، هاي كاينه واحدة ميته لهيها، نروح نطيبها له. ما طفش عليهم. ميته ماما. اسكت انت، اسكت. هذا خليني نقبض لك واحدة. احنا راه جينو راه جينو، امشي معايا. ايه شوف شوف شوف، ولا مرا مسكمه ولا ريا مسكمه، تجيني 2 كيلومتر على سردوك، الا قبضتيها وجهي اجري اجري كي انت كي وليدك. اخبار يجيبوه التوالا. انا كرهت، انا والله لا كرهت من الدار هنايا، والله ما نزيد دقيقة هنايا، حق 6 دقائق ما نزيد، غير ندير حسابي ما حاجة ما نخليهاش. هذه القرية ما نقعدش فيها، لا اله الا الله. ها عوجي لا اله الا الله. اي اي ايه بابا صباح الخير، واش راك؟ لاباس صباح الخير. وين كنت يا مصيبة؟ بابا كنت مع صحاباتي الريفيزيون. يا هاي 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 عبد الصباحي هاي هاي هاي. وين كنت يا مصيبة؟ كنت مع صحاباتي الريفيزي في دارهم. شو ولا تلفزيون؟ الريفيزي الريفيزي قرايه. تلفزيون؟ واه. شو مين جبتي التلفزيون هذا عاود؟ نقراو مع صحاباتي بابا. صايب بطلوا ماشي يقراو في الجامعة، راهم يقراو في دارهم. لا لا نوجدوا l'examen بابا. شايله رزامه l'examen l'examen. شايله لا ما هذه شايله فاني هذه عاود. اختبارات. سيبي روحي يا طفله. امسك مع روحي. راني ندير معاك لا. امسك مع روحي بابا. واش الحبوبه اللي دايرتها في شعرك هذه البنتوره هذه؟ ما كان والو هذا شعري بابا. ايوا انا قلت لك كاميو ولا؟ هذا الشيء اللي دايرته في شعرك هذا. ماني دايرة والو بابا، عليك دير لي هكا. خليني في قرايتي بزاف عليا. لا لا خلاص منك، انا غير مع امك واخوك مباصي وزدتيني جبالي. درك لي وجهك العيرب، درك لي وجهك. زريعه مرة. لا اله الا الله. ماما. ريح ريح ريح. شكون؟ زليخة. زليخة. واه. بخير راكي؟ واش راكي؟ لاباس. مليحة. جيتي مع صاحبتك؟ واه جيت. ما شافكش باباك؟ شافني عجب بيا عند الباب. راني مريضة راني مريضة راني مريضة عوجي راني مريضة. يا ماما قلت راني نقرا مع صحاباتي بان نولي طبيبة ونداويك. ياه نداويك ماما. داويني؟ واه. ويتا؟ هاكي نتخرج من الجامعة ونقرا. شحال باقي لك تخرج؟ واحد 6 mois 6 اشهر. وليا ما خرجتيش اليوم الصباح؟ ما خرجتش. ها هذا الخروج كل يوم ها بنتي، هاونا للشيطان. باباك راه صعيب، باباك صعيب وما قدرتلوش، راه في سمانه راه جايبها مورا قدور ومورايا. سكتي سكتي، انا كون يجيب لك ربي ان شاء الله ما راكيش قاعدة دقيقة عندي والله، ويجيب لك ربي خطاب ماني مخليك لا خروج لا دخول. ما صحبيت الجامعة هذه. هذه راني كارهه، كرهتك. ماما انا حتى انايا ما نستحقش ميزيريه، ميزيريه رانا عايشين فيها ماما. ها والله هذه صعيبة، صعيب باباك صعيب صعيب. وانا يا ما نكذبش عليك راني باين نشوف كاش طالب ولا كاش شوافه ولا كاش الاخرى دير لي حاجة ليه تهدنوا وشدوا خرج زعفان ويهضر واحد الهضرة ما نرجعش ما لقاكش انتيا. لقاني وعجب فيا في الطريق قال لي هذا الشعر اللي كي دايراتو والشعر هذه الموضة والموضه. ها بغيت نقول له موضة، قلت له شعري وصاي موضة. قولي له موضة هذه، وهذو كاع تاع المدينة راهم يديروا هذا الشعر الاصفر، فهمتني؟ كي حالتي انا دايرت له الحنة ياه مخانزه هان على الشيطان. ديري الموضة ديري الموضة، هذه موضة. قول له تاع الجامعة كاع راهم يديروا الموضة، كاع راه تاع المدينة كاع شعرهم ابيض. ما ديريش عليه باباك، انا دواه وراني غادي لا نشوف هذيك حبيبتي الجوهر هي دير لي واحد المديرة ان شاء الله يولي تحتك راعي ان شاء الله. نوضي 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 ديري. قضي شوية قضي شوية وصلحي شوية تما على الدجاج. يا تعلمي تعلمي. وانايا لازم نخمم تخميمه، نرقد ونخمم تخميمه مليحة مليحة مليحة. يا قدور انا دواك انا دواك، امك ماتت الله يرحمها كانت دايرة فيا الشطلي، بصح شوف اذا ما شعبتكش يشعلني ربي. ولا بغداد عيطت على الجلالي العرج الاولى وارواح ارواح داويني. راني مضرارة وضري جاي دخلاني ما صرت طبيبة وارواح ارواح داويني. ايه هي الدنيا يا وانا كرهت. السلام عليكم. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا الحاج. يا راني لا عطشان يا الحاج، راني شايفك من الصباح عليا، راني نميز فيك راك تعالوج في راسك. هاوراك عشان تشوف فيها عين تاع معنا ول يا راني لا في حاله. هو انا طبيب ول اسي محمد راك بغيت تموت عندي انا وراح تموت بعيد وزيد يا حو. وي بالسياسة بالسياسة بالرزانه يقول لك تتباع الصوفه الحاج. وتبعت شو دخل الصوف؟ شو دخل الصوف هذه هنا في النعاج والاخرين وزيد؟ شو دخل النعاج؟ انا جبت لك النعاج. هو دخلت لي الصوف، شو دخل الصوف هذه وزيد؟ ربي المصيبة اللي بلاك عليا اللي مصباح لا عود. هذه انا لاني جاي، انا جاي من بلاد لبلاد. ما راك جاي انت بيت؟ ياه هاني جاي من عكاشة. يا الله يبارك يا خيار الناس. الله يسلمك. يا عكاشة عندي بزاف ما نروحش ليها. عكاشة تعرف الحاج مزاوي تعرفون؟ ايه الحاج مزاوي تاع تيبازا. يا وجدي عكاشي والله ما فكرني، والله لا فكرتني بالصغر، والله لا فكرتني بالصغر، فكرتني وانا واني مهموم، والله لاني مهموم. شا عندك؟ شا فكرتني يا ولي لا اله الا الله وسيدي. شا عندك؟ شا عندك؟ تحسب عندي حسد عيني عند المير. شا خصك؟ فكرتني بالصغر، خاصني سكنه. والله ما ضحكتني يا السكنة صيبها. والله لا اي يا والله لا دعوة الخير عليك. شا عندك؟ عندي بدعة، عندي قدور، عندي خداو. ما تخرجني كواول وصبحت عليا يموتي. هيا السلام عليكم. شنو نقول لك انا؟ انا اللي مهموم ورايح من انا راني مهموم ريح. جاهل. شا عندك ولا ما جا شا عاصك يحوزك من عكاشة ولا عود؟ يا وانا عندي السكر في ركابي، وش عندي؟ وانا عندي طاسي في كرعيه. هاو هدر شا عندك، هدر شا كيفاش عندي وانت راك عندي شا عاصك اوتي؟ ها قلت لك لا جغمامه. جغمامه؟ الله يبارك الله يبارك. هاي جاي خليت كاع ديال سيدي ربي بلاقي. والله في وجهك فيه الخير. لا وجهي فيه الشر، انا شا دخلك فيه وجهي؟ وجهك فيه الخير. هيا السلام عليكم. انا ابقى على خير الحاج. وين راك رايح؟ ها نروح نهوم على روحي. ريح تغدى معايا، ريح في طوع الناس عكاشة وفي الحاج بوزواده. والله فكرتني به. موسى الحي مسكين ولا مات الله يرحمه. الله يرحمه بقاو غير ولادو ومقات مرته. حوجو حوجو مرته. هي الله يبارك الله يبارك. ما زالت صغيرة هكذاك. يا حوجو والله فكرتني بالصغر. وراك تروح عندهم انتم وين تلقاهم؟ واه راني نلقاهم وراني ان شاء الله نسلم عليهم ونقول لهم واحد لقيته كاع. والله مرت تسلم عليها بزاف بزاف. والله لا يتيمة هذيك يتيمة. الله يبارك مازال صغيرة هذه ديالها. مازال صغيرة ومازال ومازال، وانا يا راني قاصدهم ان شاء الله بالك يعطوا هذه، راني لا زواج. شا يعطوك؟ البنت. يا ها بتجيب الحاج بوزواده. ايه والله لا صح. هذيك هي نديها ان شاء الله وندير العش وراني نحرزك. ريح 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 ريح. ياه هذا جابو ربي يحوس على الزواج. شا قلت؟ لا والله ندير له هاك هاك. شا قلت؟ لا لا والو والو. قلت لي راك تحوس على تبني دار ولا كيفاه؟ اي باين بني دار. الله يسهل الله يسهل، انت انسان زين وفيك الخير دايع، فيك الخير. هذا الطفلة دايها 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 كيما قلت لي. ايه شوف نديروا حاجة مليحة. انت ولد من ولد من عكاشة ولد من؟ انا ولد سي احمد. سي احمد؟ ايه اللي كان عنده تراكتور بكريه. هذاك اللي كان عنده تراكتور تاع الجراره. تاع الجرانه. تاع الجراره تاع الجراره. ايه تاع الجراره تاع الجراره. عرفتو صحيح حسيتو. ابوي كان انسان مليحة، ابوي كان ثوري. ابوي كان ثوري ما خلى والو. ها والله شوف نديروا حاجة مليحة. راهي عندي طفله الله الله طفله شابه ورزينه وقاريه. الله يبارك. عند هذاك الاخر كيسموه هذاك اللي يجيبوه من الجامعة، هذاك كيسموه هذاك بيبلوم ولا كيسموه هذاك. ما نعرفوش. يا ودي حيا ما شاء الله، حيا ما شاء الله. شوف من نهارك تولي لاباس عليك. قول لي وش تخدم وش عندك وش ما عندك في رزقك وش عندك وش. انا شوف من اللي حليت عيني في هذه الدنيا وانا طلاب. الله يبارك. هاي خدمة مليحة. نطلب وراني داس. يلا راني داس. الله خير سيدك، داس شوية شكارك فينا. راني داس بصح ما من اذا راك معول على الطفلة تعطيهاني مبطر من عند سي عكاش. شوف طلبه مليحة. ما تخلصوا فيها لا électricité لا l'assurance لا والو. شوف المهم راه عندي شي الاخر، عندي 5 كيلو تاع ذهب. عاوتي انت راك قلت ميله. الله يبارك. وراك من دوات سيدي عكاشة، دوار المرابطين، دوار الاولياء الصالحين. انا ندير فيك حاجة مليحة. شوف تدي طفله ياه تبع معايا مليح، ونزيدك النعاج ونزيدك البقري ونزيدك الخيبات تاع وليدي معاهم. هون النعاج ما ديرش كل ما يسرع لك بيها. والله يبارك فيك. هاي راني كبير راني كبير. والنعاج كل ما يسرع لك بيهم، دير كيدار معاك باطل ان شاء الله. ونزيد نبيع لك السكنة. نروح نجيبهم ونجي. نبيع لك السكنة لا تديها. فرحتني يا عوج فرحتني يا والله. لا حب راس ددك. الله يبارك. فرحتني. نروح الله يسهل. نروح نجيبهم. راك مسرح ان شاء الله بربي. روح نجيبهم ونجي. ايه هو الخير كي تيجي ضربه واحدة. ربي جابوا لي هذا نلعب له بكل شيء، ضرب له الذهب اللي عنده، دراهم، بيع له كل شيء، حصل فيه خديجة وزليخه وخيدار والزويل، خليه يباصي معاهم، نعطيها انايا دراهم وقدام والو خويا. صي يا سيدي ربي الله يبارك فيك. دعوه تاع خير طاحت عليا، هذا خير طاح عليا يا ان شاء الله لا يجعلو ينقطع عليا ان شاء الله. هنايا يا ربي يجيب الخير يا سيدي ربي. ولا بغداد عيطت على الجلالي لا رجل ولا ارواح داويني. راني مضرارة وضر. انا الرزق اللي راه عندي دبرت واحد المكيتيب والشكاره غادي نبديها. يا سي قدور يا سي قدور الله يعطيك الصحة على الصحة، راك انت يا فتحت لي عينيا ونقول لك باللي مفتاح الصباح، مفتاح الصباح هو سي قدور، ما خلانيش ندور، نديلو شكاره تاع الذهب ونديلو يعني هذوك 4 ملاير ولا 5، نخلي شوية لروحي، ما نخلي والو، وكره ما يعطيني الطفلة، يعطيني الغلب، يعطيني الارض. ايه يا زين لازم صح. كاينه حاجة نكون نسقسي خويا، صح ما نسقسيش خويا انايا، نديهم له. شكون اللي راه يحكم فيا؟ وك سي قدور، سي قدور هو الصح، يقعد معايا هو ولا ما يقعدش معايا؟ صح هذه قبل لا نعطي له صوالح نقول له انت تقعد ولا كيفاه؟ كي ندير له دروك، كي ندير له هنايا. ها دراهمي العزاز يا دراهمي العزاز، دراهمي العزاز، نحي شوية هذا، شوف نحي وقيله ما نحي شوية، ما نحيش يا ما نحيش، نحي شوية ولا خليه، خلي له انا بقى يعطيني كلش، خلي له كلش، ندي وحده باه محسوبة نعطيها حمام ولا ياه يعطيني انايا، يعطيني المراة ويزيدني اللي نقولوا حنايا البحايره، ويزيدني الدار، ويزيدني مسعوده ولا كيسموها انا والله لا تلفتها هذيك زليخة، ويزيدني كيدار. شي بصح كيدار شنو هذا الكيدار؟ كيدار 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 كيدار، نعرف كنشوف الكيدار هذا نديها له ونشوف. سي قدور ها هاي هاني هنا، هاني هنا، اربح اربح اربح، هاني هنا، اربح اربح، الشكاره اللي قلت لك، اربح يا هنا، اربح الشكاره اللي قلت لك نادت فيها النظريات يا حاو. هي هادو جايب لهم souvenir. لا لا شاو هذا souvenir، شاو souvenir هذا يعاود. المهم تاع بكري. ايه ايوا وراني قلت لك جبت لك هذيك الامانة اللي قلت لي. الله يبارك. هاو كي نديرو. راك خفيف والله، راك خفيف. ها خويا انايا والله الا كيما بيك الله يرحم، والله الا كيما بيك. وين تعرفوا نتايا؟ يا شيخ احمد مول تراكتور. هذاك ماهوش بي. يا حوجي. ها والله ما هو بي. ما عليش هذاك بيك ديرو بيك، ما عليش ما عليش. ايوا انت يا مولا خير وندير لك انت بي. شوف ولاد انا جبت معاك؟ هاني جبت لك الشكاره. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. ما عليش ما عليش ما عليش ما عليش. لا لا انا ما نبغيش، انا هكا انا ما نبغيش. راك معول يا ايه، راك مقلق الذيب. ايه ضحكتني وانا مريض. وانت مريض. ايه ها قلت لك خرج لسانك خرج لسانك. ندي شوية ايش تيتا ولا تقلع نقلع. ياه تقلع نقلع. لا علي شيء. تقلع نقلع. بربح عليك بربح بربح عليك. يربح ان شاء الله. نحسب ولا ما نحسبش؟ والو ما تحسب والو، كلش راه كلش راه داخل. يا هي هي يا حي هي هي هي. ما نحسب ما نحسب ما نحسب. بيع بيع زي بعت بعت. الله يربح الله يربح الله يربح الله يربح. وكي ندير من ندخل؟ هي هي تدخل من الطاقة، نكز من الحيط، نكز من الباب، مين راح يدخل؟ راه رزقك هذا، راه رزقك، راه رزقي. العز راه من رزقك، القاعدة راه من رزقك، زوليها راه رزقك. الله يربح. قال الارض راهي رزقي يا ودي. كل شهرك بالبربوح الله يربح عليك ان شاء الله. ها هيا هات تهلا في روحك. وشوف انا شوف ما نصيبش واحد كيما انت. يا ودي حتى انا والله ما نصيب كيما انت. يا الله يبارك، الله يكثر من خيرك ان شاء الله. امين امين. ثيق فيا ولد الحلال، ثيق ثيق ان شاء الله. الله يبارك الله يبارك. الله ضحكتني وانا مريض. راك مريض، الله يشافيك ان شاء الله. راك بالي راك بالي ان شاء الله. هيا راك بالي بسلامه تربح. يا ولد عود الخير تجي ضربه وحده يا ولي ريحتها. ما على بالوش باللي هو صايب باصة، بصح حتى هو بروحه حصله، ربي حصله مليح ليه. انا المهم ريحت من الشياه وريحت من زوليخه وريحت من امها. وكايدار كايدار هو الصح. ياو ياو كان حد يا انا راهم جاو راهم جاو يا انا كان حد يا حوجي. 1 2 3 4 44 55 66. يا هاو يا ان شاء الله ما نحسبها، ان شاء الله ما نحسب. الله تاع عمو والله خير زيد وروح. هي هذا البلاصة تاع خزنه مليحة هذه، حتى واحد ما يشوفهم. يا حوجناها يا انا نخزن مصواحي هنا راهي الغفلة. من بعد كي دهمت شوية الدعوة كان هنا وراح. ارتب بجنابك ان شاء الله، ارتب ارتب لاحظني ارتب. روح حتى واحد ما شافني. ايه يا وما يبقى في الواد غير حجارو، وما يبقى في يد الجنان غير سجارو. يا انا نقول لكم تبقاو على خير، تهلا في رواحكم. انا نريح من البلاد. اي اي ها نروح على المكتبي. ايه تبقاو على خير، تهلا في رواحكم، تبقى على خير يا شيخ. يا تبقى على خير، تهلا في رواحكم. انا ريحت الحمد لله يا ربي. يا وذكريات مرة خليهم ورايا. ايه يا مكتوب ربي كيفاش داير امام ربي. والله ما غبنت واحد فيكم، هو والله ما غبنت واحد، ما غبنتك لا انت لا خديجة لا بنتي لا ذاك خيدة تاع وليدي. امام ربي ما غبنت حتى واحد فيكم، هو عشت معاكم بالحلال وبالنيه. mais في الاخر شوف كيفاش وصلت. ايه هي الدنيا ياه على ذوك الايامات، ياه يا حسرة يا حسرة يا حسرة على ذوك الايامات يا حسرة. ايه يا خداوي شافوا ودنا شافوا ودنا شافوا ودنا. ايه شافوا ودنا. Oh. للطريق بالك يجيب لي ربي واحد ود حلال يديني معاه نخرجني من هذاك الطريق. رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي. وراك رايح الحاج؟ وين ما بغيت وليدي، وين ما بغيت، المهم خرجني من هناك، المهم خرجني منه، وين ما حبي وليدي يديني معاه. اركب الحاج، مرحبا بك. الله يعطيك الصحة وليدي، راك رابح ان شاء الله، يعوض الخير راك دايها. بسم الله يا ربي. مين؟ هاي هاي يا ربي هاي. démarre يا وليدي، روح روح وليدي روح. هاني محسب ما حوجها والسبته دايحه ما حوجها. السبته تاع ال moto، السبته تاع ها انا حسبت تاع السروال. كي نديرها هذه يا حوجي. دير دير يا وليدي دير، راك رابح ان شاء الله، راك رابح راك رابح. هيا بسم الله بسم الله. مرحبا بك الحاج، السبته مليحة الحاج، مليحة للسلامة تاعنا والحفظ. وراني نشوفك عيان شوية الحاج. راني عيان يا وليدي، راني عيان، عيان ومهموم، عيان ومهموم، وجابك لي يا ربي خرجني من هلاكي. راني داعي لك دنيا واخره. كاش مشكلة الحاج؟ الا مهموم راني هنا، احكي لي، ولا راك مريض نديك للسبيطار، ما كاش مشكلة. مانيش مريض يا وليدي، مانيش مريض، غير راني مهموم وخلاص، راني مهموم. وراني نشوف فيك راه فيه الخير، انت راك فيك الخير وانسان مولا خير انت، وربي جابك ليا، وراك رابح ان شاء الله، راك رابح الله ان شاء الله بربي. ما كاش مشكلة الحاج، راك معايا، دروك نديك تدوش وتفطر وتقعد عندي. الله يبارك فيك يا وليدي، الله يبارك فيك، كيما راك داير في هذا الخير ان شاء الله بربي يجيك غير الخير ان شاء الله، راك رابح ان شاء الله يا سيدي يا ربي. كيما ريحني هذا الوليد ان شاء الله بربي يفرج عليه ان شاء الله دنيا واخره. صاحي يا وليدي صاحي. شوف ابا ذاك ندير لك واحد الغنية نحي لك على خاطرك ان شاء الله. يا عروبي ومغرور ويدور.